الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من ذكر بشر الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثالا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم عذاب أليم قالوا طيركم معكم أئن شكرتم وأنتم كما مسرفون وجاء من أصل المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يريدون الرحمن بيدر لا تغني من شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني ذل في ضلال مبين إني كنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال ليلتكم يعلمون بما غفر لربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعد من يوم من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهدر وآية لهم الأرض الميتة وأحياء وقال من حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنة من ناكل ونبي فجرنا فيها من العيون ليأكل من ثمره وما عملت أيديهم ولا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كل مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلك من النار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى أتاك الأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أنهم ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثلهم يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا وإلينا وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لا يشاء الله وتماه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون ما هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى حلم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأرض لربهم ينسلون قالوا يا ويلنا مما صنع من مركدين هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا مهدرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون وعن بطون هذا صراط مستقيم لقد أضل منكم جبلا كثيرا فهم تاكلون هذه الجنة التي كنتم توعدون الإسلام اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم تكلمون أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فهم يبصرون ولو نشاء لمسكناهم ولمكناتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكسه في الخلق ولا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو الذكر والقرآن مبين لينذر من كان حيا القول والكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما
فهم لها مالك وجللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب ولا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا خصم مبين وضرب لنا مثلا ونسخ الخلق على مهل زامة وهي رميم كل يهل إن شاء الله مرة وهو بكل خلق